كومال، شو صاير معك؟ أبداً ولا شي ماما. ماشي، إذا ما بدك تحكي لي شي ما رح أسألك مرة تانية. لما بدك تحكي لي خبريني على كل شي. بس هلأ جاي على بالي اشرب فنجان شاي ويكون من تحت ايديكي الحلوين ويكون كبير. ماشي. رح تعملي لي شاي؟ ايه اكيد. عادي انتي هون لبين ما اساوي. بحياتي ما كرهت حدا غيرك، لأنه أنت ما بتنطقي نهائياً. من لما دخلتي على حياتي أنت جبتي لي المصايب. ما حدا بهي العيلة بيحبك أبداً، ما حدا. بس أنت ما سمعتي مني، أنت بدك تستمري لحتى تحققي أهدافك وتخربي لي كل أحلامي. أنا سعادتي تدمرت بسبب وجودك. لك أنا انجبرت إني أتزوجك أنت، أنا ما بعتبرك مرتي هلأ ولا حتى بالمستقبل. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.